لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. رئيس الحفل المبجل والعلماء الكرام وضيوفنا الكرام المستمعون الحضور، يطيب لي بمثل هذا المجمع الديني الميمون الرائع أن ألقي أمامكم كلمة وجيزة في موضوع أهمية الكسب الحلال في الإسلام، مستمدا من نصوص الكتاب التي أنزل الله علينا وعلى كل إفراد مال الكسب الحلال في الإسلام من أهمية بالغة ومكانة سامية ومنزلة عالية، كما تطلع على أن العبادات والقربات والطاعات كلها لا تقبل إلا إذا كان الكسب حلالا طيبا. فأقول مستعينا بالله وحده: أيها الإخوة الكرام أفقكم الله، اعلموا أن الإسلام قد فصل ما أحل وما حرم تفصيلا، وبين الطرق المشروعة وحث عليها، وبين الطرق غير المشروعة والوجوه المحرمات لالتماس المعاش وابتغاء القوت، فحذر منها تحذيرا شديدا، ونبه على التورع والتوقي منها توبيها أكيدا، ولم يترك الإنسان حرا طلقا أن يكسب المال والقوت له ولأهله كيفما شاء حلالا أو كان حراما، بل أكد عليه أن يميز في الكسب الحلال بين الطيب والخبيث والحلال والحرام، وشدد في أمة المسلمين. أريد أن أذكر أمامكم من نصوص الكتاب التي أنزل الله علينا وعلى كل إفراد. وإذا قرأنا كتاب الله العزيز الحكيم وجدنا أن الله تعالى أمر المرسلين عليهم الصلاة والسلام بالأكل من الطيبات. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. هكذا نرى أن الله تعالى أرشد عباده المؤمنين إلى الأكل من رزقه في كتابه العزيز الكريم قائلا: والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وكذلك أرشدنا الله تعالى إلى أن ننتشر في الأرض لابتغاء الرزق والتماس المعاش بعدما نقضي الصلاة. قال الله تبارك وتعالى: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. أيها المستمعون الكرام، تأملوا إلى هذه الآية التي قدمت إليكم الآن. أيها المستمعون الحضور، إني أحبها الآن أن ألفت أنظاركم إلى التوجيهات النبوية الكريمة الواردة إني أحب الآن أن ألفت أنظاركم إلى التوجيهات النبوية الكريمة الواردة أهمية الكسب الحلال في الإسلام لتطلع عليها. ولذا فإذا درسنا السيرة النبوية الشريفة وجدنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حث على الكسب المال واكتساب المعاش عن طريق الحلال الطيب، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أكل أحد طعاما خيرا من أن يأكل من عمل يده. وإن نبي الله داود عليه الصلاة والسلام كان يأكل من عمل يده. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الكسب أطيب؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمل الرجل بيده وكل بيع مبرور. وكذلك أرشد رسول الله صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيب، وإن أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل بطول السفر أشعث وأغبر يمد يديه إلى السماء وقال: يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام
فأنى يستجاب له. وآخرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا لابتغاء الكسب عن طريق الحلال. آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.